السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من حلقات الفحص بالسماعة الطبية، وحلقة النهاردة بعنوان lung auscultation. lung auscultation lung auscultation يعني ايه lung auscultation؟ فحص الرئة بالستاتسكوب. فحص الرئة بالستاتسكوب. وعايزاكم تركزوا معايا في الحتة دي قوي دلوقتي. ايه هي؟ الرئة يعني ايه؟ lung. الرئة يعني lung عبارة عن ايه؟ عضلة. الرئة عبارة عن عضلة، ولنفرض ان دي العضلة، تمام؟ العضلة دي لها جزء امامي ولها جزء خلفي ولها جناب. يبقى الرئة عضلة، العضلة دي لها جزء امامي وجزء خلفي ولها جناب. يعني بقى ايه امامي؟ ويعني ايه خلفي؟ ويعني ايه جناب؟ امامي anterior anterior anterior، خلفي posterior posterior posterior، الجناب lateral lateral lateral. يبقى الرئة عبارة عن عضلة لها جزء أمامي ولها جزء إيه؟ خلفي. تمام، وركزوا معايا وأنا بكرر علشان نحاول نفهم وما ننساش أي حاجة. كده اللنج anterior وبوستيريور ولاترال. الرايت لانج فيها 3 لوبس والليفت لانج فيها ايه؟ 2 لوبس، ودي هي اساس حلقتنا النهارده. تيجي نشوف ازاي. عندي الرايت لانج فيها كام لوبس؟ فيها 3 لوبس. والليفت لانج فيها كام لوبس؟ فيها 2 لوبس. فانا عايزه اسمع بالستاتسكوب في كل جزء من ده. عايزه اسمع في الجزء ده وفي الجزء ده وفي الجزء ده. والليفت لانج عايزه اسمع في الجزء ده وفي الجزء ده. طيب ايه الجزء ده والجزء ده؟ هل له مصطلح علمي بالانجلش؟ طبعا. بالراحه بقى، واحده واحده مع بعض عشان نحفظ. الرايت لانج فيها كام فص؟ 3 فصوص اللي هي 3 لوبس. الجزء ده اسمه superior superior. الجزء اللي في الوسط اسمه middle. الجزء اللي تحت اسمه inferior. يبقى الجزء اللي فوق اسمه superior. الجزء اللي في النص اسمه middle. الجزء الاخراني اسمه inferior. طب قمة اللنج اسمها ايه؟ apex apex apex. يبقى انا عندي اللنج في الرايت منقسمة ل3 حاجات: superior middle inferior. طيب في الليفت حاجتين بس، هتبقى superior وinferior. تمام، يبقى انا كده محدده هدفي لما اروح للبيشنت عشان اعمل اسكالتيشن لللنج، ايه الاماكن اللي انا هعمل فيها. بس انا عندي مشكله. ايه هي المشكله؟ ان حوالين اللنج عندي ايه؟ ريب، ضلوع. تمام. طيب انا هحط الستاتسكوب فين بقى؟ ما انا عايزه اوصل لللنج. هحط الستاتسكوب ما بين الضلوع. ما بين ايه؟ ما بين الضلوع. يبقى ما بين كل ضلع وضلع اسمه ايه؟ انتركوستال سبيس. ما بين كل ضلع وضلع المسافه الفاضيه دي اسمها انتركوستال سبيس، والمسافه الفاضيه دي هي اللي هستخدمها واحط عليها الستاتسكوب ايه بتاعتي. تمام. طيب انا عايزه اسمع الابيكس بتاعت اللنج، قمه اللنج. الجزء ده انا عايزه اسمعه. هسمعه فين؟ عند الكلافيكول في الميد لاين. كلنا نحس الكلافيكول في الميد لاين. هطلع لفوق شويه هبتدي اسمع الابيكس بتاعت ايه؟ اللنج. طيب انا دلوقتي عايزه اسمع بالستاتسكوب الجزء ده اللي هو اسمه ايه؟ superior right lung. superior right lung هسمعها فين؟ هسمعها في التو انتركوستال سبيس. في التو انتركوستال سبيس، وهناخدها دلوقتي في الصور هتبقى واضحه جدا. طيب عايزه اسمع الميدل، هسمعها فين؟ في الفور انتركوستال سبيس. طب عايزه اسمع الجزء ده اللي هو اسمه inferior، هسمعها فين؟ في السكس انتركوستال سبيس. يبقى انا عندي 3 اجزاء. السبيريور هسمعها في التو انتركوستال سبيس، الميدل هسمعها في الفور انتركوستال سبيس، والانفيريور هسمعها في السكس انتركوستال سبيس. وهناخدها دلوقتي في الرسمه وهتبقى واضحه جدا. تمام، يبقى احنا قلنا دي الرايت لانج ودي الليفت لانج. ده الكلافيكول هنسمع فيها الابيكس ايه اوف لانج. طيب عايزين نسمع السبيريور، هنسمعها فين؟ في التو انتركوستال سبيس. عايزه اسمع الميدل، هسمعها فين؟ في الفور انتركوستال سبيس. عايزه اسمع الانفيريور، هسمعها فين؟ في السكس انتركوستال سبيس. واضحه قدامكم الصور؟
طيب هنيجي للليفت لانج. احنا قلنا الليفت لانج فيها كام فص؟ فيها 2 لوبس. يبقى انا هسمع في ال2 انتركوستال سبيس وال6 انتركوستال سبيس لان فيها ايه؟ 2 لوبس. تمام. يبقى انا اللي خدته في الانتيريور الابيكس والسوبيريور والميدل والانفيريور، نفس الكلام اللي خدته هنا هاخده فين؟ هاخده في اللاترال رايت وليفت، برضو نفس الطريقه في ال2 انتركوستال سبيس وال4 انتركوستال سبيس وال6 انتركوستال سبيس. في الليفت هيبقى ال2 وال6 بس. طيب في البستيريور لا، لها كلام تاني خالص هناخده دلوقتي. يبقى انا كده خدت الانتيريور، عايزه اخد اللاترال. طب ليه ما خدتش البستيريور؟ لان البستيريور فيها كلام تاني مختلف شويه. اللاترال والانتيريور نفس نفس الاماكن. في اللاترال هتبقى عند ال2 انتركوستال سبيس، 4 انتركوستال سبيس، 6 انتركوستال سبيس. ده فين؟ في الرايت لانج عشان فيها ايه؟ 3 لوبس. طيب لو في الليفت لانج هاجي في ال2 انتركوستال سبيس وال6 انتر ايه؟ كوستال سبيس. تمام. طيب نيجي ناخد البستيريور لانج اسكالتيشن. هعملها ازاي؟ تيجي نشوف مع بعض. في البستيريور عندي سبيريور وانفيريور. سبيريور هسمعها عند السي 7 للتي 3. الانفيريور هسمعها عند التي 3 للتي 10. بقى السي والتي. السي اختصار السيرفيكال اللي هي الفقرات بتاعت ايه؟ الرقبه. التي اختصار للثوراسيك اللي هي فقرات ايه؟ فقرات الصدر. تمام، اللي هي الفقرات بتاعتنا الموجوده ايه؟ ورا. طيب هنيجي في كل سبيس من هنا هبتدي ايه؟ اقيس بالسماعه، هبتدي احس ايه او اسمع بالسماعه ما بين كل سبيس وسبيس، ما بين كل ايه؟ مسافه. يبقى انا في السبيريور هسمع ما بين السي 7 لايه؟ للتي 3. ده هسمع الجزء الاعلى من اللنج. طيب الجزء الانفيريور اللي هو الاسفل من اللنج هسمعها منين؟ من التي 3 لايه؟ للتي 10. يبقى انا لما اجي اسمع الابيكس عند عظمه الكلافيكول هاجي ابتدي اسمعها من هنا ومن هنا. عايزه اسمع سوبيريور هسمعها في الايه؟ 2 انتركوستال سبيس. عايزه اسمع الميدل هسمعها عند ال4 انتركوستال سبيس. عايزه اسمع الانفيريور هسمعها عند ال6 انتركوستال سبيس. هاجي للليفت نفس الطريقه، الابيكس في منتصف الكلافيكول وبعدين هبتدي احط السماعه. السوبيريور عند ال2 انتركوستال سبيس. الانفيريور عند ال6 انتركوستال سبيس. نيجي البستيريور زي ما احنا قلنا ما بين كل سبيس وسبيس ايه؟ هبتدي ايه؟ اسمع. شايفين الكلافيكول في الميد لاين هبتدي اطلع لفوق شويه هسمع الايه؟ الابيكس بتاعت ايه؟ اللنج. وبعدين اجي على الانتركوستال سبيس، ال2 انتركوستال سبيس، ال4 انتركوستال سبيس، ال6 انتركوستال سبيس. نيجي لللاترال. كل ده البيشنت بياخد انسبيريشن واكسبريشنز. نيجي البستيريور. خدت الاماكن في الانتيريور وخدت اماكن البستيريور وخدت اماكن اللاترال وخلاص مسستمه نفسي وعارفه انا هعمل ايه. ايه هي بقى الريكومنديشن اللي باخد بالي منها وانا بعمل اللانج اسكالتيشن؟ اول حاجه اللي انا بعمل وورم للستاتوسكوب بتاعتي، بعمل ريموفنج الكلوزز بتاعت البيشنت. واهم نقطه بقى وانا بحط الستاتوسكوب بتوين الانتركوستال سبيس، لازم البيشنت ياخد شهيق وزفير عميق. شهيق وزفير ايه؟ عميق. مع كل مكان بعمله بياخد شهيق وزفير. يعني ايه شهيق وزفير؟ انسبيريشن واكسبريشن. واخر نقطه لما باجي بقيس الابيكس بتاعت اللنج خلي بالنا ما نحطش في السكابيولا اللي هي لوحه ايه؟ لوح الكتف، مش هنسمع حاجه. تمام وشكرا.